ये मंज़िल दुआ निहायत ही तवज्जो के साथ समाअत फ़रमाएँ। इस मंज़िल के बाद इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला के हुज़ूर एक खुसूसी दुआ भी मांगी जाएगी। आप हज़रात से गुजारिश है कि आप हज़रात इस दुआ के अंदर भी ज़रूर शामिल हो जाएं। हो सकता है किसी एक शख्स की आमीन अल्लाह के यहाँ कबूल हो और उस दुआ के अंदर शामिल सब हज़रात की दुआ कबूल हो जाए। अब यह मंज़िल पढ़ी जा रही है, आप हज़रात समाअत फ़रमाएँ। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياءهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا
وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين. ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين. ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أياما تدعوا فله الأسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق. إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد. لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واسب. إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب فاستفتهم أهم أشد خلقا ممن خلقنا إنا خلقناهم من طين لازب. يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان. فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران. فبأي آلاء ربكما تكذبان فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان. فبأي آلاء ربكما تكذبان فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان
فبأي آلاء ربكما تكذبان لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاسات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا ذا الجلال والإكرام يا منان يا حنان يا الله يا حي يا قيوم يا الله يا ذا الجلال والإكرام يا الله يا رزاق يا الله يا حل المشكلات يا قاضي الحاجات يا دافي البلديات يا الله يا رحمن يا شافي الأمراض يا الله يا رحمن या रहीम या करीम। या अल्लाह करीम, हम आजिज़ और मिस्कीन बंदे आपकी हम्दो सना करते हैं। या अल्लाह ये हम्दो सना अपनी बारगाह में कबूल फरमा। या अल्लाह करीम, आज की इस मंज़र रुकैया के अंदर जितने भी बहन भाई शरीक हुए हैं, या अल्लाह करीम सबकी तमाम जायज़ दुआओं को अपनी बारगाह में कबूल फरमा। या अल्लाह करीम सबकी तमाम हाजात को पूरा फरमा। या अल्लाह मुश्किलात को आसान फरमा, बीमारों को शिफा अता फरमा। या अल्लाह करीम, जो लोग घरों में हैं, हस्पतालों में हैं, रूहानी बीमार हैं, जिस्मानी बीमार हैं, या अल्लाह सबको शिफाए कामला अता फरमा।
یا اللہ کریم جو لوگ رزق کی وجہ سے پریشان ہیں، مالی مشکلات کا شکار ہیں، کاروبار کی بندش ہے، دکان کاروبار پر گاہکوں کی بندش ہے، یا اللہ کریم رزق کی بہت زیادہ پریشانی ہے، یا اللہ کریم سب کی پریشانیوں کو آسان فرما، یا اللہ سب کے رزق کے اندر مال و دولت کے اندر برکت عطا فرما، یا اللہ کاروبار کے اندر ترقی عطا فرما، یا اللہ دکان کاروبار سے ہر قسم کے حسد کو، نظر بد کو ختم فرما، دکان کاروبار پر اپنی رحمتوں کا نزول فرما۔ یا کریم الرحیم اللہ، ہم عاجز اور مسکین بندے ہیں، یا اللہ ہمیں مانگنا بھی نہیں آتا، یا اللہ کریم آپ ہماری ضروریات کو جانتے ہیں، یا اللہ کریم ہماری ضروریات کو پورا فرمائے، یا اللہ کریم ہماری مشکلات کو آپ جانتے ہیں، یا اللہ ہماری مشکلات کو آسان فرما، یا اللہ کریم ہم اپنے گناہوں پر نادم اور شرمندہ ہیں، یا اللہ ہم گناہوں سے معافی مانگتے ہیں، یا اللہ کریم ہمیں معاف فرما، یا اللہ اپنی رحمت والا معاملہ فرما، یا اللہ آپ بہت بڑے رحیم ہیں، یا اللہ آپ کریم ہیں، ہم گناہ گار ہیں، یا اللہ ہم آپ سے رحمت کا سوال کرتے ہیں، یا اللہ ہمیں محروم نہ فرما۔ یا اللہ کریم جو لوگ اولاد کی وجہ سے پریشان ہیں، یا اللہ سب کی اولاد کو نیک اور صالح بنا، یا اللہ کریم جو لوگ بے اولاد ہیں، یا اللہ کریم سب کی جھولیوں کو بھر دے، یا اللہ کریم اپنی رحمت کے صدقے، جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے، یا اللہ سب کی جھولیوں کو بھر دے، یا اللہ بے اولادگی ایک بہت بڑی پریشانی ہے، یا اللہ اپنی رحمت والا معاملہ فرما، یا اللہ بے اولاد لوگوں کو نیک اولاد اور صالح اولاد نرینہ عطا فرما، یا اللہ اس منزل دعا کی جتنی بھی فیض و برکات ہیں، یا اللہ وہ تمام کی تمام ہمیں نصیب فرما، یا اللہ آج کی اس عمل کے اندر جو غلطی کوتاہی ہوئی، یا اللہ ہم معافی مانگتے ہیں، یقیناً ہم گناہ گار خطا کار ہیں، یا اللہ ہمیں معاف فرما، یا اللہ ہماری دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما۔ صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔